بون خوتي، السلام عليكم. ان شاء الله هتكونوا لاباس مع هاد الحمى كاع اللي راه معكم. نعيم لوجو، بلومبي جوفاجيست. بون نبداو على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيما تاع اليوم هي بوكلاج او شورت سانيتير بليس شوفاج دو لا صال دو بان، تسخين الحمام. بون البوكلاج او شورت سانيتير نورمالمون كاين بزاف بلومبيا يعرفوه دي شوفاجيست، وكاين بالك اللي ما خدموش به. هذه هي البوكلاج او شورت سانيتير، يعني توجور في ان روبيني ولا حاجه، ميلونجي ولا حاجه عندنا او فروا او جود. هاد البوكلاج نخرجو من لو شوط، نخرجو ان تي وخداه تيو تالت يعاود يولي لنا كيما هنا درنا، يعني يعاود يولي باش يعاود يسخن لنا هذيك لابارتي تاع الماء السخون، هذيك لابارتي تاع لو شوط. باغ اكزومبل عندك شوربان دايره في لاكويزين، وصال دو ما بعيد على لاكويزين ب 15 متر ولا. بون هنايا هاديك كي تحل ان سيرتان ميلونجي في صال دو ما تاعك، على باليش هنايا لافابو ولا حاجه، ديجاجي بزاف او فروا عليك باش توصل لو شوط. هذاك الديجاجمون خساره وتبديل كيما نقولو. هذا البوكلاج يديرو سي فري، تزيد لا تيوتري واحد لي بياس مي تربحها افي، يعني تولي تحل، تولي لو شوط انستونتانيمون تحل ديريكت. كاين لو شوط تخلي اسباس صغير تيلي ديره قريب للميلونجور، تخلي اسباس يا ربي ميفوتش 40 سنتيمتر باش غير تحل تمتم يجي لو شوط. بون معليناش حنا هذاك البوكلا زدنا خرجنا منه، على بركة الله زدنا خرجنا منه ان سيربونتير في صال دو بان. بون كيفاش يفونكسيوني و افيك ان شوربان. سي فري كنت تقراو فيها شوربان نقولو كيف هذا ومنا، مي كيما قالك ان شاء الله نفيدو نستفيدو. بون عندنا لا ريفيو تاعنا هايله، لا ريفيو دو. بون منا كونتور ولا حاجه ما يهمناش، تجي هايله تدخل في لو شوف تاعك. بون كي تدخل في لو شوف ما تدخل نورمال. بون هاد لي بياس من بعد نتفاهمو فيهم. يدخل الماء يسخن في لو شوف تاعنا، يخرج. فوالا حمينا لاصال لنا، حمينا الارض، سيربونتير وصول. بون هنا يتمشى عنده ان بيكاج نتيجة تاع المندوش، عنده هنا دو بيكاج. هادو بوليسانكم تبغو تحسبوهم جابيات وتحسبوهم لافابو دو بالفاس، كيما تبغو تحسبوهم تحسبوهم. بون هنا يزيد يكمل، هنا يدور، هنا هادي اين بومب و شوط سانيتير. دوك نشرحوها شوية. بون يتمشى، هادي اين فانداري، ان كلابي يجي هنايا، هنا ان كلابي وحده. هاد الكلابي باش الماء اللي يولي لنا ما يعاودش يخرج لنا برا ولا يولي لنا من عند لو فروا تاعنا، لا يفوت ديريكت لو شوما. بون تي هنايا توجور يجي مور كلابي، يعني ان كلابي من بعد يجي تي تاعنا هنا. وهنا هاد الكلابي لاش درناه باش هاد لو فروا اللي يجي ما يدخلش هنا، ما يروحلناش هنا في لو شو. في هاد البوكلاج هنا دايرينه يحبس هنا. باريزوم كاع رانا محبسين السيستم هذا، لو فروا يجي يحبس هنا ويكمل منا نورمال، وهذا كذلك يمشي منا يحبس هنا ويطلع منا نورمال. دونك هذه هي. نعاودها لما يجي هنايا يدخل يتلاقى ان كلابي هنا ما يجيش يكمل يروح يحمى، يخرج هنا هايلا، يدور كاع في هاد لو سيربونتيان، يدور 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 يدور. لا يجي عند البيكاج تاعه هنايا، يجي عند البيكاج ويدور منه. هذا كاع لو كان نحلو هذا حنا
باغي ندوشو باغ اكزومبل نتغدو ولا حاجة، حاول الماء منا راه يجينا حامية نورمال، وهذا توجور لو فرويد ماء به حاجة عادية. بون هنا هاد لي بومب هادي بومبا يعني كيمشي نقولو بومبا يعني روحو ديال كيما لي بومب ويلو ولا جراند فورس ولا زعما افيك سيرفو ولا لا، هادي بومبا صالها كيما لي بومب تاع الشوفاج اكسيلاتريس، يعني تجي بومبا غير صغيرة تجي حتى هي 15-21، يعني لي راكور تاعها يكونوا صغار 15-21، مخدومة سبيسيال للبوكلاج تاع لو شوط سانيتير. باسكو باش يكون في علمنا نجمو نديرو لا بومب اكسيلاتريس، مي هاديك لا بومب سي انتردي باش تخدم في لو شوط سانيتير، يعني انتردي باش تخدم في ان سيركوي اوفر، يعني اللي نستعملو حنا قادر هذاك الماء نشربو منه ولا ندوشو بيه ولا نطيبو بيه، باسكو هذيك لا بومب ليتود تاعها اللي خدمت بها يعني كي دارو عليها تجربة وخدموها واخترعوها كيما نقولو، ما خدموهاش باش تخدم في ان سيركوي نستعملو حنا، خدموها باش تخدم في سيركوي فيرمي، يعني تاع الشوفاج تاع تما غير هو يدور سيركوي فيرمي ما نستعملوه ما والو، اصلا هذاك السيركوي كي طول يولي مرهوش تشربه تموت. بون ماليناش باسكو علاه تطلق ان سيرتان غراس وكاع هاديك تكون ترد الماء يعني مسموم كيما نقول، مي هاد لي بومب سبيسيال لو شوط سانيتير سي فري جايين قلال وكاع، مي كاينين او شوط سانيتير سبيسيال بوكلاج يعني تخدم نورمال. بون هما فيهم لي موديل، فيهم نورمالمون 3 موديل. بون لو بريمي موديل كاين بومب يعني تخدم نورمال، تخرج لها خيطان دير لها انتيليبتير يعني نتايا تمانيبيليها يعني تشعلها ولا تحبسها. كاين دوزيام موديل اللي فيه اغلوج يعني فيه ساعة انت تبروغراميها، يعني باريزوم تجي عندها هنايا تبروغراميها قال ديماري من باريزوم 6 دو ماتان حتى ل 8، هي كي تجي 6 دو ماتان اللي تريق لها فيه نتايا ديماري، كي تجي 8 تحبس اوتوماتيكمون. وكاين اللي هي باريزومبل هي لاميير يعني هي بومب اوتو ادابتاتيف، يعني اوتو ادابتاتيف هذه فيها كيما نقولوا ان دي بي مات انتيليجون، يعني تميمواريزي وانت حنا نستعملو لو شوط بزاف. باغ اكزومبل هي تدي الدي بي تاعها في تاع اون سيمان، في تاع اون سيمان وتخدم عليه. باغ اكزومبل هي تقرا بلي كل يوم ا 6 دو ماتان الماء سخون يتمشى ا 7 يحبس، هي تدي هذاك الكل بروغرام وتولي تطبقه كل يوم ا 6 دو ماتان تقلعو اوتوماتيكمون ا 7 تحبس. بون نتا في هذا المومون في هذا المومون شاف كي تجي الصباح باغيزومبل صباح واحد كينوض تما كان يبغي يدوش تلقى هذا البوكلاج خادم يعني شاه، يعني تحل الماء هنا ولا هنا ولا هنا حامي تلقاه ديريكت حامي، باسكو البوكلاج الماء دار غاية سيركوي حمر. بون هاديك في البوكلاج وحدها بلا سيربونتين، هي اللي يبغي باغ اكزومبل يستعملها يديرها هو يتحكم فيها. باسكو علاه باسكو ان كاين سيربونتين هذا باغ اكزومبل فليتي في الصيف تانيليه تابوندونيه تحبسه ما تحققش سيربونتين في الصيف امبوسيبل. دونك شادي لها دير ان سامبل افيك انتيليكتوال. باغ اكزومبل كي تبغي في المشا كي تبغي تستعمل الدوش ولا تروح بوطون انتيليكتوال هنا تشعلها هي بومب ديماري صاي. سي فري الشوفبان غادي يولي يخدم بزاف في هذاك لو طون راه يخدم الشوفبان باسكو علاه توجور راه محمي لك وانت هنا تريقل الشوفبان تاعك. باغ اكزومبل تريقل تنقص له لا فلام ولا حاجه
باش ما يخدمش، ما يسخرلكش لو سيركوي بزاف. انت قادر هنا تمانيبيلي عندك اون فان. بون غادي نجو هنا. بون هاد لابون تفهمنا فيها. دوك لابي لافان هادي لافان باش باغ اكزومبل تابوندوني هاد باغ اكزومبل غادي نحبسو واحد السيستم حنا نخدمو ان سيستم تاعنا نورمال، ما خصنيش انا هاد علاه درنا هنا ان بي باس. ها زدنا هادي لافان نيميرو 1 لافان نيميرو 2 وكاين هادي لافان تبع لاب شادين تا بين انوني هاد لو سيستم. شندير نبلع هاد لافان ونبلع هادي نبلعها وهادي نبلعها. لو فروا راه يجي منا يدخل يحمى يخرج هنايا يجي يتلاقى هادي محلولة يتمشى يجي منا يتلاقى هادي مبلعة يتمشى لنا يروح لنا هنا. انا نخدمو سيركوي تاعنا نورمال ما خصنيش انايا تصدع الراس. من لي باغي هاد الكماليات كيما نقولو في الشتا يحل هادي ويبلع هادي ويخلي هادي محلول. لما يجي منا يدور يحمى في السيربونت تاعنا اون بليس يسر بيننا لي ريزو تاعنا هنا. يعاود يجي لابونت الدمرة كي نكملو باغ اكزومبل كملنا الدوشي تاعنا وكاع سي بون نجو نطفو لابومب والريزو راه يخدم نورمال. قاع تخلي لابومب طافي وتجي تستعمل لافابو ولا حاجة ولا تحل نورمال الماء حامي يتمشى. باسكو علاه سي ان سيركوي اوفر غادي يجي الماء حامي يخرج منه هذا توجور راه يلمد هنا. بون هذا البيباس لاش درناه؟ هذا البيباس درناه اونكا في الصيف. في الصيف حنا شنديرو دوك حنا عندنا كي نخدمو في الشتا نبلعو هادي ونحلو هادي. دوك في الصيف العكس نبلعو هادي سيربونتا ما سحقاش انا في الصيف نبلع هاد لافان ونحل هادي. هاي اللي نحلها شي يدير الماء الماء يخرج لي منا يجي هنايا وراح يتسربان هنا يتسربان نورمال. بون هاد السيستم هو اللي يسموه ان بيباس. باسكو لو كان ما درناش هادي هنا انتي هنا وانتي هنا كما نقولو لا يمناهم هنا ما غاديش نجمو ونابوندونو باغ في الصيف سيربونتا تسمى يقعد توجور يخدم. مي بهذا البيباس نجمو نتحكمو حنا في سيربونتا. كي يجي الصيف نبلعو هادي ونحلو هادي كي يجي الشتا نبلعو هادي ونحلو هادي ونديمارو لابومب تاعنا. تولي ديماري لابومب تاعك وحدك كي تبغي تدخل دوز باغ دخل صوالحك ولا حاجة تروح الانتيليبتور تاع لابومب تاعك لابومب تبدا تخدم وما ديرني حسني والو سيلونسيو جهاز غاز صار كيما لابومب اكسيتيزاتريس تاع الشوفاج تخدم نورمال. سيت كيما قالك ان شيما سامبل وما فيهاش كيما نقولو شي حاجة لي كومبليكي ولا حاجة. بون سيرتو لهاد الكبار باغ اكزومبل راح دير شوف بان في بالكون ولا في كاراج ولا عندها ان اسباس خاوي هكا زعما وين ينجم يستف هاد الصوالح غاية تخرج له ان بون كيما نقولو خدمة شابة. يعني تكون عند كيما نقولو هاد الخدمة كل ما كان فيها شوية اسباس كل ما كانت مليحة. باغ اكزومبل عندك بومب عندك كلابي عندك فانا عندك دو فانا هادو يلقالهم ان سيرتان اسباس ماشي غادي دير كيما نقولو حاجة فوق حاجة. باغ اكزومبل غير لي دو راكور في راكور غادي تاكلك واحد لي قريبة تاع 10 سنتيم ولا تسمى هنا عندك يقلك ان تسمى البلاصة تاني تتحكم فيه. هادي على هادي اللي قلت لكم بلي راه باغي يخدم جديد باغ اكزومبل ولا هو بيخدم في دارهم ولا بيخدم لواحد كليون ولا يتمعن في هاد الايدي غاية يشوف. بون هو تاني عنده افكار وعنده حلول وعنده كما قلت لك هذا انسان مولا حرفة ما باش مولا حرفة ترى عنده افكار في راسه يشوف حتى يتشاور مع الكليون يفهمه بلي هاد لو سيستم شي غادي تزيد هنا غادي تزيد ان سيرتان تيو باغ اكزومبل تجي تاكل واحد ما على باليش انا على حساب لي صال باني عندك 20 مات 15 مات ولا ما على باليش وتزيد ان سيرتان بياس هنا تاع بون بروبليم يبقى في هاد لي بومب
لي غرون ماغازان فيهم لي غرون ماغازان تاع لا بلومبري هادوك لي يخدمو لي مارك اترونجي وكاع اوفيسيال